اهلا بضيوفنا كرام، قصتي في نهار. شوفوها كبر وصغار وشاشتنا قوة الدار. كاميرا تصور فيه وين يروح تلحق ليه. ماشي نقاش في حصة رانا حكمناه. طفى وضوى عليه خرج له الجن مساميه. المحاجب في يديه والزلزلة ترعد فيه. ضحيتنا اليوم شكون ما يعرفهاش، هي فنانة أفراح الجزائريين والصوت السطيفي الصادح، هي الفنانة باريزة. كالعادة جات فنانتنا متألقة والحد الآن راهي فرحانة ومبتسمة. ديما هذا هو يعقوب ماشي وقته. باريزة هي ضيفتنا في برنامج رانا حكمناك، وزميلتنا فريال اللي تقدم المستهلك راح تعاوننا وراح نضربوا انا وياها شوية، وان شاء الله فريال تلعب دور كبير في الحصة اليوم. وشوفوا معنا باريزة كيفاش راهي تستنى، خلوها تستنى شوية. ايه يا باريزة، ما علينا غير نقولوا لك وجدي روحك يا لالا، رايحين نحكموك و sûr ما رايحاش تقاومي. واش les émissions اللي تحبيها؟ ولا غنتبع كلش، نتبع كي يكون قاعدة surtout الاعادة. كاين بعض الاحيان كي يكون خدامه اعاده، نتبع الاخبار، نتبع sport، نتبع شميسو. شميسو. نتبعو حتى في الليل كيعاودوا هكذا في الليل نتبعو. شفت النقاش جاري، شفت خطره واقيلا ولا زوج، شفت نشوف كثير العناوين. بعض الاحيان كي يسمو عندي وشتي l'émission تاعي؟ هذه نقاش جاري. هذه شفت ماشي مع فلا non. شفت déjà نشوف اسمه العناوين كي واش نقولوا حنا ال spot نقاش جاري، نشوف تبع هكذا. mais حنا في الدار كاع النهار ما نشوفش انا العائلة، شوف النهار، نهار TV الاخبار كلش. ما قلت لكم اليوم نجي، اليوم نجي. شوف ولكن هادو يقولوا انك متكبره. لا شوف انسان، شوف مهما تستقصي 48 ولاية غير باريزه عمرها ما تتكبر. باريزه شعبية، تربات شعبية وتقعد شعبية. شوف كان جيت نتكبر مانيش معاك دوكا. صح انتوما ما خليتوش les jeunes يخدموا les chansons. جا جاي تلعب على روحك علاه و les jeunes انا حاكمه في les jeunes على انا ما كاين des jeunes اللي عندهم صوت مليح وما خليتوش. ماشي انا خويا، انا ما انا نخدم كاع الغاشي خويا. اسمح لي نقول لك حاجة محمود، اسمح لي ما تكبرش عنك. ما نقول لك حاجة، راهم شاهدين كاع لي انا. شوف l'Algérie كاع شاهد عليا، ما كاش وحده دير الخير كيما باريزه. دوكا خليتي فرصة لواحد مول 20 سنة يروح يدير فرصة، يروح المغرب يشرف الجزائر ويدير تصريحات. ولا ما داواش ولا ما دا بيا انايا. دخلتي معرفة المغرب. معليش دخلت انت اللي كداو باريزه، تحب ولا تكره داو باريزه معرفة. وعند قريبا يا حال ميامي عند مادونا، عرفتي مادونا هي في بلاد الشمس، سمعت في بلاد الشمس وين تكون مادونا. ايباني رايحة هاي مالا هاي مادونا عرضتك، عرضتني مادونا voilà. لا عايشه معرفة. تشبه لك مادونا. مادونا تشبه لك، حلوة شابه. مادونا تشبه لك، خبوس عليها. انت تشبهي لها. لا لا انا نشبه الجزائرية الصيفية حره عمرية d'origine. قالوها لي قبلك. لا لا اسمح لي نقول لك حاجة محمود، ولا غنقولها لك. وفي العراس تضربوا على الحلوة. ما ناكلهاش انا حلوة ريجيم، ما ناكلش الحلوة. انا نبدا اللحبه بالحلوه. تجيب لي معاك صافي تدي sachet. ما نديش sachet، ولا ندير sachet. هادو طلالبه جيعانين هما اللي يديروا الحلوة. يقولوا باريزه ما كاش عرس تدخل ليه وما تجيبش معاها sachet. كاش منها، كاش منها. لا لا هادو اللي قالوا لك. نقول لك حاجة، يعاودوا يروحوا واسمو، انا نعطيهم حقي تاع الحلوة. محمود بدا في الاتهامات بومبا مرختها، وباريزه بدات تتنرفا، والقطره اللي فيضت الكاس كي جبدنا لها بنتها تنهينان اللي عزيزه علينا. تنهينان واش بها؟ واش بها تنهينان؟ تنهينان قالوا بلي راكي تنشحي، قالوا بلي راكي تنشحي فيها في كل وقت. وين قال لك نجحت فيها؟ باللي مسارها الدراسي نجحته بفضلك انت. اللي قال لك، نقول لك حاجه، وانا واحد ما يقدر يزعزعني. قال لك أنا تنهينان باللي ما جابتش عوامها. لا، لا، تروحي ديري العراس، ديري العراس الاساتذة. لا لا، ما دخلتش بنتي، اسمح لي. ديري اسمح، شوف، العراس ما اسمح لي. الاساتذة باطل، قالوا الباك ما جابتش. قالوها لك؟ شكون اللي قال لك هكذا؟ جريدة الأبر. تشيباو لك انت باش قالوا لك هذه الكلمه. مالا انت ثاني في دبي كنت بتشيبات، كنت عايش بتشيبات في دبي. bien sûr. اسمح لي، أنا لا، لو كان لا. ماشي شوف، تشيبا ما نروحش شوف، لدبي. انا تقصر معايا هكذا، مش حياة الشخصية تاع داري نقتل عليها. انا شوف اللي يدخل لي لزوجي ولا لعائلتي ولا لبنتي، قول لك انا بنتي ما يشوفوهاش. دخلتي التمثيل بفضل زوجك. معليش، راجلي طول المعرفة، العرض وليد المعرفة. البلاد ماشي كافي، وليد البلاد ماشي كافي. ورحتي للمروك بالمعرفه. معليش، رحت ونجحتي للمروك. ونجحتي بنتك بالمعرفه. معليش معليش. عنصرية أنت. معليش معليش، نقول لك حاجه، كيما نجحتوا انتم بالبيستون. تدي تنهينان لا، مع لا، العراس. لا، لا، اسمح لي، تدي لا، لا. تنهينان لا، مع لا، العراس لا، لا، وتجيب لا، معها ما تخش سواشي. بنتي parce que هي مخطوبه، اسمح لي. بارزة لا لا، بارزة اسمح لي. بارزة تدي بنتها معها العراس، تجيب معها sachet. Non، ما تخليش بنتي في الوسط. يا بارزة، يا بارزة، من فضلك من فضلك. تحبس كل استوديو. قبل ما نديروها حنا ندوق معنا المونتاج وتكوبي واش تحبي. هضري واش تحبي وتكوبي واش. خلي غير تين هنا، تين هنا، تين هنا، non. تين هنا. جاتوا مع العوارض تين هنا، ما على باليش. لا. شابه كيما أنا. لا لا، هي شابه خير مني، ما انا العجوزه. اخوك مازال تاجلني يا اخو، sorry. ايه. خلاص يا اخو، حبس المونتاج هذه. c'est bon، دوك نكملوا l'émission، c'est bon. ديك questions عطاتهم لك زاهده، لعبه حسابهم. الكرسي هذا ما طولش فيه، لا تقعد 18 8، خلينا مع ربي، مع ربي، دير خير ونساو خلاص. يعني انا كنت في دبي، كنت شغال عادي واموري ماشي واموري على كانت دبي مليحة. تاعك هذيك. لا، خليني تجي ولا l'Algérie ولا غير قلبك يتشرح، غير تدخل المطار تشوف العلم تاع الجزائر. خليني سخانه déjà، تخنق روحك في النهار، نهار كامل انت في سقسيك سؤال بيناتنا قبل لا نبداو، شحال شفتي في دبي في المنام؟ شحال ما نشوفهاش دبي، انا نشوف تمنراست خير من دبي تاعك. كنت مع الشيخه مزه. الله يبارك، الله يبارك، ربي يحفظها شيخة وربي مزة. يطول تعرفي في الشيخة عمرها. مزة؟ إيه نعرف، نعرف الشيخه الجنيه، الشيخه الريميتي الله يرحمها، الشيخه زوزو. الشيخ مزه. هذه اللي نعرفهم انا. يقولوا علاش سميتها تنهينان؟ تنهينان لا غير تاع توارق تمنراست. Voilà، تمنراست. كاين je بكري. préfère تمنراست على اي بلاد كاع. هذيك الحطه فيها ودوك الزين اللي فيها ودوك المضيافه الكريمه الله جبتيها في فيها. تمنراست؟ اه. جبتيها في تمنراست؟ واش جبت في تمنراست؟ ولدتي تنهينان في تمنراست؟ لا، خلي الجزائر العاصمه، نروح تمنراست. علاش هذوك تهضري على لا تمنراست؟ لا، ما فهمتنيش، لا لا لا، اسمح لي. واعرة كيفاه؟ أنت يا. اسمح لي، لا لا لا، لا، تمنراست بلادنا سميتها خاطر نحب ناس تمنراست. خليني شوف l'Algérie، نروح تلمسان، نروح لوهران، نروح لقسنطينه، نروح لعين صالح. اللي ما يلحقش اللعنة. ما لا لا لا، والله ما يخلعنيش، انا عندنا رجال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مشاهدينا. تعاود. نعاودوا. تعاود، نعاود، كي نعاودوا الطعام deux fois، trois fois في الاسبوع. نعاودوا l'émission، نعاودوا l'émission. انت قلتي كلام باش ما يزوجش، شفتي اكيد تلفتي هاي باش ما يجوز. ما يجوزش. باش ما يفوتش. ما يفوتش، ما يتعداش. ما يتعداش في المطار. نعاودوا. لا لا، عاود كلش، انا غير هذيك تاع اللوز ما ينحيوها تاع تاع ما في تنهينان. برا، هذا ما كان خويا، علاه؟ تنهينان هذا ماشي ما شابة. كان، وتنهينا اللي قالت لي روحي للنهار، ما كنتش جايه. شتي. هي ما هي قالت لي روحي للنهار، على هي بالي. تشجع فيكم وانتم كي قلت لك نعرفها على بالي. لا لا، ما تعرف. كي قلت لك نعرفها على كي بالي. تعرفها لازم تعرف النجم المفقود، كي تعرف تنهينا ما قلتش مضروب بالطاوه. هذه ما تعرفهاش، ما قريتهاش في الفيديو. قول الصح ولا غير الصح، ما قالكش مضروب بالطاوه انت في دبي يا اخي، يعرفوا الطاوه، تعرف الطاوه وشنو؟ بسم الله، normal هذا احنا في دبي هذا. على دبي يا ليل، اسمع واش كنت المخلوق بدبي، علاش راك عندك؟ يلا. علاه رحتوا جيتوا بسم الله، للجزائر؟ بسم الله. السلام علاش عليكم. جيتوا تدعوا مع بسم الله. الجزائر؟ بسم الله، بسم الله الرحمن صدق الرحيم. نهضر مع المدير انا، نقول لي يهضروا على المشرق وعلى الخارج كاع يعفطوا. كنت على خبزتي. لا، مش ما تهضرش على دبي، راك في الجزائر تهضر على دبي دبي دبي، هضر قول انت كنت قول الجزائر، قول نهار تيفي. انت تهضري انت كي بعثتين هنا لبوسطن. تكمل الدراسة تاعها العليا. واش راهي؟ خاطر انت تروح لدبي، sinon ما تغسلوا صباع المواعن ولا شي تقراو. بالك ما تدخلش، ما عنديش طالع خويا، انا اللي عندي مر الموصات في الدار، بالك تغلط. عادي. إيه، عادي عادي عادي، انا ما نقولش عادي، قول ما راناش normal. نسرقوا. بس هذا ماشي نقاش جاري، اسمح لي. وشنو؟ لازم تعاود الدراسة تاعك من الاخر للعليا، والله العظيم، والله غير نعطيك، والله غير بتاع نروح نقرا في la fac centrale. من الباك وعاود الماستر والماجستير. attention، oui، نروح نقرا في la fac centrale، من بعد نروح لبوسطن. واش ديتيها؟ او واجب تقول حاجه. باريزة أتتنا من سطيف وتقيم ببلكور وتقيم بالشراقة، عندك فيلات هذو فيهم كامل، لا؟ عندي خمسة. الله يبارك، ما شاء الله. مشاهدينا نشوفوا مع بعض هذا التقرير ونعاودوا نولي. باريزة، شوفي معنا التقرير هذا. أكيد أنه في كل دار نصيبوا مواد التنظيف على اختلاف أنواعها، وما تقدر حتى وحدة فينا تستغنى عليهم، وكل وحدة فاش تستعملها. بصح أغلبية ربات البيوت تخفى لهم مدى خطورة مواد التنظيف. هذا اللي قرا في دبي كان قرا في واشنطن، خلات خلينا. علاش؟ هي حبت تتفرجوا، هي حبت تتفرجوا، هي حبت تتفرجوا. كيف نتفرج على فيها شغل انايا؟ ماشي قلتي لي المستهلك. اسمع، نروح نصلي المغرب تاعي. الله. سقسيتك فريال، روحي منا فريال، عيشي، انا ما درتش. فريال فريال، انا دخلت فريال اللي زادت كملت عليها في دور انه بنت بارزة تنهينان حبت تديلها بلاصتها كمقدمة برنامج المستهلك. الصباح هو ملي بدينا دبي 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 دبي، نقول لك حاجه، هذا مضروب بالطاوه على روحه. قالت لي حبيت بنتي تنهينان تخدم في المستهلك. هذا ملي بدا هو دبي، بسم الله، دبي دبي، ردني cauchemar، ايه، ومن بعد ولا في المستهلك ثاني. اسمع. هي اللي حابه، هي اللي حبت، انت اللي حبيت. هضري هضري. احلف احلف. قولي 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 بلي قولي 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 قولي، شوفي، قولي بلي راكي احلف. قولي باللي راكي حابة تجيبي هنا تخدم في المستهلك و c'est bon، عادي. فريال، واش دخلك؟ كي جبتي هنا نقول لك حاجه، انا من احنا ما نحوش خبزه تاع واحد، احنا ماشي rotation، سمعت؟ انا في العراس ولا في الحفلات c'est pas rotation، فهمت كيفاش؟ اه. انا اللي ندوخ فيك كيفاش راكي مخليتيها هكذا، والله parce que c'est pas mon problème. دور باللي بنتك حابة تدخل la télé. كي نحب ندخلها من غدوه حنونه. ايه، دارت casting، voilà casting. لا لا، دارت casting. نقول لك حاجه، ما تخلينيش كذا، خاطر كان عينها في التلفزيون، باباها بالتليفون يدخلها، يماها بالتليفون دخلها. ما تديري المعرفه، قلت لك باللي دير المعرفة هذه، قلت لك باللي دير المعرفة هذه، خدمتها كاع بالمعرفه، حابة تجيب المستهلك، حابة تجيبهم كاع، قلت لك. وتجي تجيب وكلمتي تجيب. بصح انايا كي نجيب بنتي تديها لكم كامل كيما راكم، تديها لكم كامل، parce que حبي شوف شوف، انا قلت له قبيل، لا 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 لا. شوف. بوسطن. ايه بوسطن، قولوا عاودها بوسطن. ايه، روح فك انت لبوسطن، يعطيك الصحه. زهيدة، تعرفيني وين كنت ندور؟ زهيدة، non، زهيدة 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 زهيدة، انا مايكل جاكسون خمست معاه، زهيدة. الله يرحمه، خاطر مات دوكا، ما يقدرش يقول c'est pas vrai parce que مات او تحت القبر. وشكون عينه كي يموت الواحد يقول كنت صورت مع فلان، كنت مع فلان، خاطر ما يقدرش ينطق، يقول لك لا لا، ما كاش منها. تي خدمتي، لا لا، تي نشهد، شفت، نشهد. صح، هذه دبي يا خا، اليوم تعرفي منا والناس طوالي دبي دبي دبي، بالك دبي دبي، هم يقولوا دبي، ياك؟ دبي اللي في الشارع. ايه، دبي اللي في. مشاهدينا الكرام، عودة اليكم مجددا في برنامجنا نقاش جريء. شو يا اختي ماينه، بابا بابا، هذا لازم واحد وشايح. زايدة، تقدري تحطيه. لا غير لازم يديروا الواد وشايح، يا وشيح ولا نقول. اسمع زايدة، راه راح الحال والله العظيم. فهمتوا عليا؟ زايدة، تقدري تروحي تهبطي. او تركب زايدة، بسم الله بسم الله بسم الله، او تركب، جيبي له شوية واسمه، جيبي المفتاح، جيبي المفتاح تاع الباب تاع النهار برا كاع ال portail. شنو هذا؟ زهيدة، الله لا يتبعكم، الله لا يتبعكم، الله لا يتبع. شنو دوك، نطرشك ولا وشنو؟ ها نوري لك هذا دبي، الله لا يتربحكم. يا كريمة، خلعت في السيد محمود مليقي هذا، خلعت فيه. هي بس نعرفها زايدة كي تدخل روحها بعد هذيك فريه اللي رتيله هذيك، بعد نهبط لها. ها بعد يا فريوله حباد. آه يا بارزة، قلنا لك رانا حين نحكموك، بصح وريتينا قيمة الأم اللي تدافع على بنتها في الغياب، والجزائرية اللي تحب بلادها الجزائر. نستعرفوا بك. نشكر كل l'équipe تاع النهار TV، ونشكر المايسترو محمود الميليقي اللي حكمني اليوم، صح حكمني، قلت ما يحكمونيش وحكموني. ونشكر فريال تاني اللي كانت داخله في الخط، واختي زاهده، l'équipe كامل اللي راهم حاضرين. ونقول المشاهدين سمحوا لنا برك كش ما غلطنا. واليوم اليوم يعني كنت شوية قلقانة، شوية عيانه، ونتمنى ان شاء الله برك يعني ما خرجناش عن الموضوع. ونقول لهم صحة رمضانكم وصحة فطوركم. بصح ما نروح لا بوسطن لا يديك لا يجيبك، القعدة في رمضان هنا معاكم، قلب اللوز، الحريره، البوراك، الله الله، وراكم معروضين كامل l'équipe تاع النهار. مرحبا بكم، صحة رمضانكم. شكرا. اهلا بضيوفنا كرام، قصتي بنهار ما تزعل ما تقول على كل واحد ربي معطاه. فنان الليلة معلاه يتقلق ما لقاش كيفاه. ماشي نقاش في حصة رانا حكمناه. شوف ديما يفرط فيا، mais ضحية جاية يا ترى شكون ثاني نزيد يتوخد كيما حالتي انا. بصح ولا غير طوب ما شاء الله، يعطيهم الصحة. ونقول لهم اهلا.